السلام عليكم، أمسية طيبة للجميع متابعينا الكرام، زبائننا، خاوتنا، خواتاتنا في الله. راح نديرو لكم ال live هذا. ما دخلتناش سلعة، والله دخلتنا شوي سلعة، شوي سروال كارغو ساموراي، شوي سلعة. وشني راح نزيدو نوضحو لكم واش كاين واش ما كانش. اللي يلحق على ال live تبارطاجي وتعلق، est-ce que الصوت مليح، الصورة مليحة. ودوك نبداو ان شاء الله. ها دوك نصوروا لكم واش كاين في المحل باش هكذا تعرفوا واش كاين واش ما كانش. عباك يلحقونا les messages بزاف، واش عندكم، هذه مازالت، هذه خلاصت. دوك لي m'intéressé تتفرج ال live او فيها واش كاين في الحانوت كلش، même stock. دوك نصوروا لكم stock واش بقى فيه. بارطاجيو لنا ال live هذا وطلعوا لنا les vues برك. دوك نبداو ان شاء الله. بارطاجيو لنا ال live فضلا وليس امرا. اللي تعلق بزاف وتبارطاجي بزاف عندها هديه من المحل. دوك في الاخر تاع الفيديو لونسيو الهدية كما الفيديو اللي فات. وممكن deux vidéos، deux lives فيهم مازالت ما قعدش الطفلة برك اللي دير الفائزين. دوك ننشرهم ان شاء الله مورا ال live، ننشرهم باذن الله. بارطاجيونا ال live هذا فضلا وليس امرا. لي يلحق على ال live بارطاجي بارطاجي، طلعوا les vues 50 ولا 100. الصوت هايل والصورة هايلة. normalement ال live اللي قبل الاخر رابحة فيه هذه، ها ماهيش هذه. المهم دوك نلونسيهم بربي ان شاء الله. بارطاجيونا، partage partage partage، واش كاين واش ما كانش. هاي طلعوا au moins 50 ونبداو ان شاء الله. اروح نبداو دوك، نبداو من la ligne الفوقانيه ومن بعد la ligne اللوطانيه ومن بعد من ومن ونروحو من هنا. اروح هاي انا les manteaux هادو تاع la fourrure، ها هادو ام 250، les tailles تاعهم standard. ها هذا ام بقاو ثاني حبات هكذا، انا زدنا حطينا ها بال doublure من داخل. les tailles تاعهم standard، ما يلبسوش grande taille، يلبسوا هكذاك من 38 40 42 maximum 44. ها طويل حتى من الركبة، وكاين القصير تاعو فيها saumon noir وفيه حبه blanc حبه rose. عندنا هذا تاع 390، ها هذا انا زدنا حطينا منه. هذا 390 sans capuche، يجي évasé من تحت، ها كيف يجي بال fourrure gonflée من داخل. ها بضاعة فرنسية، ها بال code-barres بكلش. ها السومه تاعو 390، اي 390 ماهيش حاجة. سومه التريكو فيه ال marron هذه وفيه الباج وفيه ال noir. les tailles تاعو M L XL، وال noir normalement فيه حتى ال double XL، M L XL double XL بال noir. هذا وهذا بقاو M و L و XL. السومه 390. راني نافيشي في les prix. عندنا الكورغولي هذا ها 50,000، 50,000. فيه les couleurs شني ال noir خلاص، فيها l'orange، ال vert، ال bleu، ال rouge، ال gris، ال bleu ciel. المهم 50,000، هاي ماهيش حاجة ثاني 50. ام كاين عفايس ملاح. عندنا les ensembles هذا 190، 3 pièces، قال orange وقال jaune. عندنا هذا ال grande taille qualité مليحة، هذا وكان 450، انا قلبناه 390. ها هذا و grande taille pour les dames، فيه ال marron، فيه ال bleu، فيه ال blanc cassé، فيه ال vert، فيه ال rose، فيه les couleurs. هذا بقى فيه غير ال vert 390، هذا 200. les pulls تاع 150 بقاو هادو، ها بقاو 4 motifs ولا 5 motifs. هادو هم grande taille 150. عندنا les robes هادو نتاع عيد ما تراطيوهمش، اللي عندها بنتها 12 سنة 14 سنة، هادو مع يدي. ها خاطرش العيد ويجي في الربيع يجي بارد شوي. ها 150 ماهيش حاجة، surtout هادي 150 برك. ها بقاو حبات تجي مع fuseau la veste complet 190. ها 150 ماشي 190. هذه انا كنا نبيعو فيها ارواح منها هكذا باش تحكم. هذه اي كانت 320، من 320 راهي ب 150. عندنا هذو les sweats. ها انا نوضحو لكم ماهيش سلعه جديدة، نوضحو لكم واش عندنا في المحل. هذه m'intéressé ما دز message ما والو، دير capture d'écran وتجي والله دزفوها والله. ها 100,000 هات ال jaune وال vert. بقينا حبه ولا زوج noir. ها 100 mille. ها عندنا كاشمير هذا، ها ديكات كاشمير 150. عندنا الاسدال، ها الاسدال والحجاب الشرعي، ها هذا 340، حجاب 200 والخمار ب 140. ها 340 في زوج. هام les couleurs كاينين بزاف. وقفي هنا، وقفي هنا شيء. هم فيهم les couleurs، ها الباج انواع واشكال، الفار النوار، الفار بوتاي، الكري، البلو سيال، السومون، البوردو، البلو سيال، الكري سوري. المهم هذا، وعندنا هذا الموديل هذا 290. هاو كيف يجي الحجاب تاعو، ها يسدال زوج طبقات والحجاب، هاو كيف يجي الحجاب. هذا الحجاب ب 150 والاسدال ب 140، يسقاموا لك في زوج 290. حجاب شرعي 290 في des couleurs ثاني. ها اربع، شوف ها marron، ال beige، وراه الباج تاعو، ها 290. عندنا الحجاب الشرعي هذا ها فيه تقريب 3 مترات. ها هو بالاسدال تاعو فيه 5 مترات ونص. ها كيف يجي المال. جات واحد المرأة قالت لي يبيعو فيه ب 180. الله يسهل، اللي يحب حتى يبيعو باطل، الله يسهل. حنا هاي سلعتنا وهي تمشي وهي تخلص وانا نزيدو نجيبو. شوفوا قد ما الله يبارك. تسمى كي تزيدي 20 ما كيش راح تخسري، ماهيش حاجة كبيرة. ها حجاب شرعي فيه des couleurs بزاف. ها اروح صوروا لهم الالوان، ها الموف، الفار، البوردو، البيج، الفردو، البلوسيال، الكري، المارون، النوار. ها عندنا هذو ها تاع 150، انا زدنا حطينا هاي فيها les couleurs، فيها trois motifs هذه. ها صوروا منها 150 تاع القطيفه. راني نصور لكم بالحبه برك، فيها الالوان، كل motif فيها 4 الوان ولا 5 الوان. ها 150. عندنا هذه، هاي هذه ثاني toujours تخلص ونحطو. شوفوا ال qualité، صوف خفيفة تاع وقتها، هاي تصب المطر، ربي يرزقنا ان شاء الله ورزقنا من فضل تاعو. هذه ثاني قطيفة بقاو حبات خلينا منها. هذه هاي هذه grande taille، هاي فيها تجي chauve-souris 150، فيها les couleurs. عندنا هذه هاي كاشمير، هذه فيها ال beige وال gris 90,000. هاي ديري capture d'écran يا مدام، طاقي صاحبتك، طاقي اختك، طاقي مرت عمك، مرت خالك. هذه 130، ها هي 130 فيها les couleurs. هذه ثاني 130، هاي 130 تاع القطيفة، هاي 150. هذه ثاني toujours تخلص وانا نزيدو نحط. هاي 130، 130، 150. بعناها بالسبت برك 130 تاع 130. هذيك خلصت الحوايج تاع 100 والاخر اللي كانوا انا ما خلاصو بقاو غير انا زدنا حطينا. هذه لازم نخدموها بالفايده وما فيهاش فايده كبيرة، فيها 20,000. ها هذه ثاني ها فيها 20,000، ماشي حاجة. نتوما تعاونونا وحنا نعاونوكم. هادو 150 اللي رانا نصورو فيها، هاي 150. هذه هاي sport، هذيك هاي تجي 130 بالسبتها من هاي شنو تتفرق هنا، فيها واحد 12 لون ولا 13، 130. عندنا les pulls هادو، ها les décats طوال صوف هادو، ها فيهم ال rose، ال noir، ال blanc cassé، ال beige. هادو ب 150، ها 150 مع فيزو veste copie. عندنا هادو 490 les manteaux، هادي gilet 150. هادو ال grande taille، ها قات ال marron وال beige 490. دي في skaï منها، ها صور qualité المليحه، فيه من L حتى ل 3 XL. عندنا هادو 250 قا 38 و 40 بال doublure، doublure تاعها démontable. عندنا هادو بقاو زوج حبات double face، هادو 390 تاع 190. ها بقاو حبات برك، ها قات aubergine وال beige فيهم 3 XL و 4 XL. عندنا les gilets هادو، ها روح من هي، روح من هي هكذا وهكذا. ها les gilets هادو 190، ها فيهم les motifs بزاف. 150، 150، هادو بدلوا لهم le prix 150. هادي ها هم grande taille، ها واحد 10 حبات ولا 15 حبه. عندنا les bodies هادو، ها هارو، هذا 190، 150، 150، او حبات ثاني. هذه انا زدنا حاطينها فيها من M حتى ال double XL 240. ها كاينه col police وكاينه col normal. ها col officier مش col police. ها يتفرقوا هنا في ال col. ها كاينه اللي تجي هكذا ال col هذا، وكاين ال col هذا 240، فيه من M حتى ال double XL. noir sac بال doublure تاع l'importation. عندنا les bodies هذو les cols roulés، ها هادو 400، 400. كاشمير تاع 90 الف. ها واش بقى؟ ال marron وال rose، وبقاو حبات هادو blanc cassé 90,000. ها واحد هذوك نهارات ما امنتش بلي نبيعو فيهم 90. ها مع المباشر 90,000. زدنا soldينا هذا، ها هذا كان 150، حطينا 90 ثاني، بقاو حبات. عندنا الكاشمير هذا، ها 90,000. فرح ميمتك ب90,000. ها كيفاش 90,000. الحوايج تاع 50، ها واش بقى؟ هادو 50. عندنا هادو تاع سكاي، ها 150. عندنا les vestes هادو كاشمير المليح copie 180، فيهم من L حتى ل 3 XL. عندنا les jaquettes هادو ثانية بقاو حبات، ها 180 تاع الصوف، ها تاع la laine، ها فيها ال noir وال blanc وال beige وال rose وال marron. عندنا les sweats هادو، ها واش بقى؟ 50,000. les chemises هادو ها 50,000، 50,000، ميش حاجة، ها 50,000. روحوا من هنا كلهم يروحوا. مادموزيل روحي هكذا برك حنصورك. اروح منا. الو الو، والله لاباس. روح شويه هكذا ولا عاود. اصبر اصبر يا. عندنا هادو les trenchs، هام L XL 250. ها كاين ال marron وال rose وال vert وال gris. هذا ثاني انا زدنا حطيناها 120 كاشمير، هذا 120، 120. ها واني نصوركم في les couleurs تاعو 120، 120. ها ال rouge، ال marron، ال noir، ال bleu nuit، ها noir، ال bleu nuit، ال blanc cassé ولا ال beige وال rose 120. عندنا هذا ها 120 هكذا ولا هكذا 120. عندنا هذا ثاني ها grande taille 120. عندنا الكلاسيك هذا، هذا 150. ها carré هذا ساموراي فيه des motifs، كاين اللي يجيب الجيب وكاين اللي يجيب محلول هكذا وكاين اللي يجي مسكر 120، 150. عندنا les survêts هذو 150، ها 150. les jogging هذا ثاني ها 150. هذو كل ب les couleurs. ارواح منها، ارواح نزيدو نصورو لهم double face هذه. ها عندنا الباركه هذه ها 290 double face، نبقاو حبات. ها واش بقى؟ ها غير les tailles صغار S M L، face noir و face bordeaux، face rose و face vert، face noir و face vert. المهم هذا 290. عندنا هذه ها S و M 190,000. ها 190، هذه بعناها 450 في اللون، هاي من 450 ل 190. عندنا هذه ها هذه شوية غالية 550. عندنا 390، 290، 290 طاو حبات برك. أنا نزيدو نصورو. روح من هي هكذا وروح 250. او في des couleurs، انا زدنا حطينا منه 250. كاين هذا تاع quatre boutons، ها هو، ها كيف يجي من ها هو بال grade، ها ال manche تاعو كيف يجي، او يبان 250. انا زدنا حطينا انا les joggings هذو، ها فيهم les couleurs 150، 150. انا لاكوست هذه ها 150، هاي كيف تجي، ها السروال تاعك كيف يجي، هذه ثاني مليحة 150، سروال والتريكو تاعو ب 150، 150. عندنا هذا الكاشمير ها 180، L و XL. ها حبات ثاني، ها les couleurs تاعو ال beige وال marron وال rose. هذا بقى حبات ثاني، ها 180، ها 180، فيه من 38 44. شنو la taille الكبيرة بقات فيه هذا برك في la couleur. هذا ثاني ها 180، ها 180، 180 mille. انا نصورو في البلاد الزيتون. عندنا هذا هذوك النهارات ما صورناهش، ها في 10 سنين، 12 سنة، 14 سنة، 16 سنة، من 10 حتى لل 16، من 10 سنين ل 16 سنة، إسدال طبقتين وحجاب شرعي. ها هذا تاع صغار، ها اللي عنده بنت صغيرة تحب تلبس هكذا، ولا جاي رمضان تروح تصلي بيه، ولا ها يجي السومة تاعو 280، إسدال وحجاب. ها فيه ال noir وفيه هذه rouge brique وفيه ال marron la beige. الله أكبر. أنا نحب الله أكبر. 14 سنة، 16 سنة، السومة أشهد أن لا قد قلنا 280. شكون اللي دخل لنا التليفون؟ انا نصورو. دخلنا هذا، ها فيه les tailles من 38 حتى ل 42، 42 ولا من 34 حتى ل 42. كادي، ها كادي فور ساموراي، لا اله الا الله محمد. كارغو، ها فيه ال jean clair، jean foncé، ال jean clair. ها هذا يسلك العيد تاع العيد. ها فيه يجي منا بال poche، منا ب les poches من l'arrière، منا ها فيه يجي، ها منا كيفاه. قلنا من 34 حتى ل 44. زاد دخلنا ثاني هذا الكارغو، ها double poche، ها qualité المليحة، super qualité. ها ثاني فيه foncé وفيه ال clair، فيه زوج ألوان، هكذا وهكذا. ها من 34 حتى ل 44، من 34 ل 44. هذا هو disponible. دخلنا هذا ثاني، ها من 34 حتى ل 44. ها فيجي ها كارغو في ال marron المليحة تاع الترك. زاد دخلنا هذا واسمه بادي دي فرونس، ها كاين noir وكاين jean clair وكاين ال clochard، من 34 حتى ل 44. ها jean clochard هذا ماركة المليحة، صور هذا من التيكي. ماركة مليحة هذا qualité مليحة. وزاد دخلنا هذا الساموراي، ها ساموراي، ها كيف يجي، ها كيف يجي فيه هذا jean clochard وفيه noir. ها ال noir تاعو يجي مشقوق من تحت، وفيه normalement couleur، وفيه couleur، فيه jean normalement gris souris ولا. المهم فيه trois couleurs من 34 44. عندنا هذا الكلاسيك، ها 90. من 44 حتى من 46 ل 52 ولا 50. فيه ال gris وفيه ال rose، ها هي ها كيما هذا 52. ها جيك شغل في الكاشمير، سروال مش كونطاجولي، ها فيتش بونطالون تاع les dames. وفيه الباج، ها normalement امورنا واضحه. انا وضحنا les prix اللي صور لكم à peu près الحاجة اللي عندنا بنها بزاف. هذا ال jean slim ها من 34 44، فيه ال gris souris هذا المليح، ها الجين المليح élastique، السومه تاعو 180. وفيه الجين هذا foncé وكاين ال clair ها 180، ها متوفر في المحل. نزيد نصوركم من هي les ensembles. هرب ها عندنا les ensembles هذا ها 140، فيه ال bleu ال gris. عندنا هذا فيه الفار والفار الفار والفار الفار هذه والفار 140، سروال carré ها فيج منها صورة منها، جي سروال liquette و pantalon carré، ها السومة تاعو 140. عندنا ال motif هذا ها، هذا فيه ال noir وال vert وال bleu. عندنا هذا ها l'orange وال vert وال vert، هذا ثاني ها، هذا مو هذا ها l'orange في ال vert، هذا ثاني 140. هذا ها ال vert وال bleu، هذا بقى l'orange برغولي، l'orange وال vert، السومة تاعو 140. عندنا هذا ال trench ها 250 standard. عندنا ال veste ال jean هذه ها 38 40 42 ها 190. عندنا les gilets هذو ها، كاين les tailles صغار، كاين ال marron كاين البال هذه beige، beige kaki طابق مش طابق، beige kaki 190. هذو 250 بقاو les tailles صغار. veste ال jean هذه ها 190 190، هذو 390 290، فيها النوار والمارون والكري والبال. هذه بقات الباج 390 350 تاع 190، ها هم هذو الكل ب 190 تاع 90,000. ها واش بقاو؟ بقى الروج، بقاو زوج حبات ولا ثلاثة bleu، وبقات ال rose 90,000. عندنا هذو ها les manteaux هذو ها، هذو 250 250 اكل هذو لالي الفوقانية 250 250. هذو les doudounes ها 290. عندنا doudoune copie هذه ها، هذه هاي 290. هذو 390 قات S M M و L و XL تاع 350 250. هذو ها قات المارون والبلون والباج والروز 250. ها كيجيو هاي هنا ما فيش هنا ها manteau 250 والروبه 150. ها عندنا هذا ثاني ها، هذو les bodys ها 150. Trench هذا ها 250. هذوك les liquettes طوال grande taille 150. هذه هي وهذا هو. Normalement رانا صورنا كلش à peu près برك. مرحبا بكم والسلام عليكم وفرصة أخرى إن شاء الله.